لو جيت تاخد حجر من على الارض عمرك ما هتلاقيه بيحاول يقاومك او يلم حواليك الحجاره اصحابه عشان يضربوك، لكن حاول تعمل الحركه دي مع اسد في وسط مجموعته او فيل في وسط اهله. مش هقولك هتطلع عايش ولا ميت، لان في الغالب مش هتطلع اساسا. أول فرق ما بين الفيل والحجر ده هو الاستنتاج اللي وصله الإنسان من آلاف السنين، وهو إن الفيل كائن حي بيتمتع بصفات معينة مش موجودة عند الحجر اللي هو كائن غير حي. وده كان أول تقسيم للأشياء اللي حوالينا على الكرة الأرضية، إن كل اللي حوالينا يا إما كائنات حية أو كائنات غير حية. خد بالك ان الافكار اللي بالنسبه لك دلوقتي بسيطه وبديهيه كانت بالنسبه لهم اكتشاف، وكان الكائن مش بيتصنف بالبركه كده، ده كان فيه شروط لازم يعدي بيها علشان يقدر يعتبر نفسه كائن حي. الانسان بدا يبص على نفسه ويدرس الخصائص اللي بيتمتع بيها، وخلى الخصائص دي هي الشروط اللي لازم يعدي ليها الكائن علشان يعتبر نفسه حي. الخصائص او الصفات دي حاجات كده زي التنفس، الحركه، الطاقه، النمو، التغذيه، التكاثر، الاخراج، وغيرها من مظاهر الكائن الحي. عشان كده العلماء لحد النهارده بيتخانقوا في الفيروسات، هل هي كائنات حيه ولا مش حيه؟ لان هي بره جسم العاقل زيها زي الطوبه، حته ماده وراثيه متغلفه بشويه بروتين على دهون، وما بتبداش تشم نفسها غير جوه الجسم بتاع العاقل. عشان كده مش هندخلها في التصنيف بتاعنا النهارده. لما العلماء يبقى يصطفوا ويلاقوا لهم حل هنبقى نقولها، لكن لحد دلوقتي احنا معانا كائنات حيه وكائنات غير حيه. وبدا الانسان يفكر بعمق اكبر ويمخمخ اكتر، لحد ما قال الفيلسوف الاغريقي ارسطو تقسيمه للكائنات الحيه في حد ذاتها. قال فيها ان الكائنات الحيه دي يا اما تكون نبات يا اما حيوان. برضو الفكره بالرغم من بساطتها الا انها ساعدت كتير قوي في علم التصنيف. ده كفايه انه لحد النهارده في مملكتين بنفس المسمى، المملكه الحيوانيه والمملكه النباتيه. لكن خلينا نقول ان النبات بالنسبه لهم كان اي حاجه ترميه بذره يطلع لك زرعه، والحيوان هو اي حاجه تانية. وكل ما الانسان كان بيكتشف كائنات اكتر واكتر كان الاسهل بالنسبه له ان هو يرتبهم ويصنفهم حسب صفاتهم، لحد ما طلع العالم كارلوس لينوس اللي حط المراتب التصنيفيه السبعه اللي هم المملكه، الشعبه، الطائفه، الرتبه، العيله، الجنس، النوع. تقدر تقول عليها كده هي دي شجره العيله لكل كائن حي. بعد ما الموضوع كبر واكتشفنا ان موضوع التصنيف ممكن يبقى صعب، خاصة ان كل دولة او لغة ممكن تسمي نفس الكائن لكن بمسميات مختلفة، فكان لازم نعمل مبادئ نمشي عليها كلنا بحيث ان لو واحد مصري بيكلم برتغالي يفهموا بعض. اول مبدأ هو توحيد اللغة لتسمية الكائنات الحية باللغة اللاتينية، واختاروا لاتيني بالتحديد لان هي لغة انقرضت محدش بقى يستخدمها فمحدش يعرف يحرف فيها. على سبيل المثال اللغة العربية لسه لغة عايشة وفي دول كتير بتستخدمها، ففي لهجات مختلفة ما بين مثلا المصري والتونسي والعماني، مع انهم هم كلهم بيتكلموا عربي لكن احيانا كتير ممكن ما يفهموش بعض. عشان كده اختاروا اللاتيني اللي مفيش حد بيكلمه علشان نعلمه لكل الناس زي بعض ويفهموا بعض زي ما هم عايزين. تاني مبدأ انك تعبر عن كل كائن حي باسمين، اول واحد الجنس والتاني للنوع. الجنس بيكون بادئ بحرف كابيتال والنوع بحرف سمول، ويا اما تكتبهم بخط مايل او تشد تحتهم خط. والحاجه دي تحديديه قوي للكائن الحي، حاجه كده زي لما تيجي تعمل ايميل وتلاقي خانه للفيرست نيم وخانه لللاست نيم. الكائن نفس الكلام بس خانه للجينس وخانه للسبيشيز. وبعد ما حطوا مبادئ علم التصنيف واكتشفوا كائنات اكتر بكتير بخصائص تانية ما كانوش لسه وصلوا لها، طلع العالم هارت هيجل سنه 1866 بمملكه جديده سماها مملكه الكائنات وحيده الخلايا. وكده بقى عندنا 3 ممالك، المملكه الحيوانيه، المملكه النباتيه، مملكه الكائنات وحيده الخلايا. وبكده بقى عندنا الممالك ال5 المشهورين، وهم البدائيات ودي بتاعت البكتيريا، الطلائعيات بتاعت الاوليات والطحالب، والفطريات اكيد دي للفطريات، واخر مملكتين هما المملكه النباتيه والمملكه الحيوانيه. وهنا لازم نسال السؤال اللي بنساله على طول، انا استفدت ايه من الكلام ده كله؟ مبدئيا بالنسبه للناس اللي بيدرسوا الكائنات الحيه بقى الموضوع اسهل بالنسبه لهم كتير ان هم يعرفوا مكان وصفات الكائنات اللي شغالين عليها. على سبيل المثال لو انا واحد عايز اعالج مرض بكتيري لازم اعرف صفات الكائن البكتيري ده علشان اعرف اثر عليه هو لوحده من غير ما اجي ناحيه البني ادم. على فكره احنا كمان بنستخدم التصنيف ده في حياتنا اليوميه عشان حياتنا تكون اسهل. على سبيل المثال وانت رايح تشتري فراخ، حاجه عاديه جدا، انت ما بين كل الكائنات الحيه اخترت انك تشتري طيور، اهو ده اول تصنيف. وما بين كل الطيور اخترت الفراخ، اهو ده تاني تصنيف. ومش كل الفراخ زي بعض، عندك فراخ بيضة وفراخ بلدي. كل دي تصنيفات انت عمال تحصرها علشان تجيب حاجة معينة انت عايزها. وخد من ده كتير، عاوز سمك نوع معين، عايز خضار نوع معين. حياتنا بتكون اسهل لما بنعرف احنا عايزين ايه بالظبط. خلونا نلم الدنيا دي بقى عشان ما نتوهش.
أول تقسيم للأشياء الموجودة على كوكب الأرض كانت يا إما كائنات حية أو غير حية. الصفات اللي لازم يعديها الكائن عشان يكون حي هي صفات زي النمو والطاقة، الاستجابة للبيئة المحيطة، التغذية، التنفس، الحركة، التكاثر، الإخراج، وكل الحاجات دي. أرسطو قسم الكائنات الحية نفسها لحيوانات ونباتات. بعدها طلع كارلوس لينوس وحط المراتب التصنيفية أو شجرة العيلة، والمراتب دي هي المملكة، الشعبة، الطائفة، الرتبة، العيلة، الجنس، النوع. في مبدئين مهمين لتسمية الكائن تسمية علمية، وهي إنها تكون باللاتيني ومكونة من اسمين: اسم الجنس واللي بيبدأ بحرف كابيتال، واسم النوع اللي بيبدأ بحرف سمول، ويا إما بتكتبهم مايلين أو تشد تحتهم خط. في 1866 طلع هارت هيجل وحط مملكة تالتة، وهي مملكة الكائنات وحيدة الخلية. وبعده في 1969 أضاف روبرت ويتكر مملكتين: الفطريات والبدائيات. ودلوقتي البدائيات نفسها اتقسمت لبكتيريا حقيقية أو إيوبكتيريا وبكتيريا عتيقة الأرك بكتيريا. وبكده نكون وصلنا الحمد لله لنهاية فيديو النهاردة. ما تنسوش تقولوا لنا رأيكم في الكومنتات، واستنونا في الفيديو الجاي. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.